حاله عن جد. اذا بدك بندم او بستغرب يعني، especially واحد لانه وقت بتغير شخصيتك بالبرنامج مع الوقت وبصير تستغربي اكثر من ال actions تبعك. بس it's a nice thing. Okay، one شغله واحدة by the way، انه هلا انا اول مرة بشوف حالي، لانه انا طالع بشخصيتي 100%، okay، اللي حبني حبني او thank you so much، واللي ما حبني it's normal يعني، of course. لحظة بس، هيدا كمان، يلا next، عملت له next. ف الحلو صفاء انه بتحضري حالك، وانا شخص كثير بتقبل الغلط تبعي، بتقبل اذا عملت شيء غلط. So وقت عم بحضر حالي وحيد الله بشوف اذا عن جد هلا في قصص طلعوا لانه انا بالبرنامج، لانه انا بالفيلا من stress، ما بلوم حالي. بس في قصص وقت اكون انا قاعد هيك رواق واعمل شيء غلط، عم شوف حالي على الكاميرا، لانه انت وقت تكوني بال spot يعني ما بتنتبهي شو بتعملي غلط. هلا عم بحضر حالي، فاوقات من ورا عم بحضر حالي عم جرب زبط تصرفي، يعني عرفت شو قصدي؟ ما اعمل هيك، ما اعمل هيك. نفس الشيء، نفس الشيء والله، نفس الشيء. Nice تحضري حالك على الكاميرا، بتشوفي كيف في شو الغلط بشخصيتك، شو هيك شو هيك، it's nice يعني. مزبوط. بس يا نيكولاس انت يعني انا بحس بنفس الشيء، بس انه يعني يكون جالسة مثلا دابا انا مو متذكرة كل شيء صار، كل شيء صار بالفيلا، okay؟ بشوف نفسي لا ابدا ابدا صار هيك وهيك، بقول انا سويت هيك، امتى سويت هيك؟ يعني بتشوف اغلاطك وتتحسن منهم. معك حق، عن جد ما متذكر شيء. البنات احبكم، البنات المغربيات كنبغيكم، كنتسطى عليكم، كنموت عليكم، كنحماق عليكم، شكرا بزاف. ما بفهم شيء، ما بفهم شيء. نيكولاس قل لهم انت تيزا. شو شو؟ قل لهم انت تيزا. تيتي تيتيدا؟ Yes. تيتيدا. Yes. Okay، تيتيدا، تمام. بيعرف ال deal؟ شو بتعني؟ بعرف شو؟ بتعني. تاني؟ اها. شو يعني؟ يعني beautiful. اوه، بتاني، انت بتاني، انت بتاني، يعني هيك بقولوا؟ لا، لما بدنا نقول لبنت beautiful بنقول تيتيزا، واذا بدنا نقولها لشب بنقول تيتيز. Okay تمام، alright. جرب اتعلم شو هون. Give me a minute يا نيكولاس، امي هون، دقيقة رح احكي معها وبرجع لك. Anyway، خلينا نقرا ال comments. صفاء حطيت شوي على ال mute. انت كيف؟ انا رجعت. Welcome back. امي بتسلم عليك يا نيكولاس، بتسلم صار تعرف عليكم يا كلهم guys. بالبرنامج؟ صار تعرف مشتركين؟ شو؟ امك مين بتعرف غير انا وآية وشاهيناز؟ بتعرفك بس انت وشاهيناز وآية. فؤاد. وعلي، علي علي. فؤاد. وفؤاد. فؤاد ايه بتعرفوا، بتعرفوا لفؤاد، بس فؤاد لسه جديد ما دخل على الفيلا، بعد ما يدخل نقولوها. لك ايه، لك بس انه in general حبيبتي يعني. In يا general. الله صفاء، يا الله. Okay، ليش هالسؤال؟ ايه انت إيه، خلص مشي مشي الحال، قطع غير الموضوع. You're so funny نيكولاس. نيكولاس انت بتلعب gaming ولا شو؟ كنت زمان. اه كنت، قلت لي، نسيت، قلت لي بال live. وبتعرف شو؟ بتعرف كمان زكية، حكت مع زكية ومع مع الكل، وجدان. حتى دعاء حكينا video call. Nice. وين بال ايه بالبرنامج؟ ايه بالبرنامج، برات بالدرج اللي كنا بنجلس فيه، تعرف؟ ايه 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 تذكرت، تذكرت. عم بقرا ال comment، sorry، بس تذكرت والله تذكرت. ايه كنا كلياتنا بنحكي شو انت واكل شو، نسيت؟ نعم. كنا بنحكي كلياتنا، حكينا مع كلياتنا. والله بتذكر، والله بتذكر. Okay صفاء cute، انتم اللي cute، كنحماق عليكم، kisses. صفاء كان لازم نكون couple بالبرنامج، كلهم عم بيقولوا نحن لابقين لبعض. والله لا تعرف، لا عم بيقولوا هلا حبيبتي حتجن علي اذا سمعت عم بحكي هيك. عم بقول انا وياك لابقين لبعض، خلي حبيبتي تسمع هذا الشيء والله لا تقتلني هلا. يا إلهي، يا بنات، يا نيكولاس، هلا إذا دخل هو رح يسمع هالشي، رح هي يصيروا مشاكل. هي حتسمع وحيوصل لها. يا هذا هو نيكولا cute، نيكولا cute، لا نيكولاس، اسمه نيكولاس يا بنات، نيكولاس. ذكية ذكية، قالت لي نيكول. يلا يا ذكية، مش نيكول، نيكول. نيكول اسم بنت. ايه نيكول، يا نيكول. I'm sorry, I'm so sorry. ما عملت حالي مش سامع عالم. okay بس يا نيكولاس، اسمه نيكولاس بنات، بالسين بالاخير. لا والله مش عم بضحك عليكم يا جماعة. شو؟ لا ماشي، عم بقرا ال comments، عم بقرا ال comments. okay. خلينا نشوف. صفاء، في شيء عيد بالمغرب قريبا ولا لا؟ عم بقرا، عم بفهم شوي. شو؟ لا في شيء عيد بالمغرب او شيء، عم بيقولوا عيد المغرب شيء هيك. عيد المغرب؟ في عيد بالمغرب؟ طبعا في شيء عيد، في شيء holiday بالمغرب قريبا. البنات عتقوني. نعم. انا راح افكر، انا راح افكر. يوم احنا بشهر اكتوبر، البنات دغيا عتقوني. مش عم بفهم. بدك ايه بعرف، تسكري ولا؟ بحكي مع البنات، بحكي مع البنات. او okay. طب بركي شباب، مين قال لك كلهم بنات يعني؟ بنات وشباب عتقوني دغيا. واش كاين شي عيد؟ ما بتعرف اذا في عيد؟ انت بالمكسيك شكلك. لا بعدك ما بالمكسيك. في عيد. لا ما في عيد. بعدك بالمكسيك. ما في. انت اكيد. ايه في عيد في نوفمبر، نوفمبر في عيد عم يكتبوا. ما في شيء، انا ما بعرف. يعني صفاء هلا بدك مشاكل. بلا fête دقيقة بدك fête d'indépendance بنوفمبر، بلا indépendance بنوفمبر. شفتي؟ قلت لك. لا بس بكرة منتخب رح يلعب. أنا بعرف البنات دغيا. جماعة نحن نعتذر منكم. صفاء شو بيقولوا؟ تحتفل في عيد بالاستقلال المسيرة. بالمكسيك لأنه sorry guys. okay. في المسيرة الخضراء. قلتي لي بدك تسكري صف ولا لا؟ ولا انا سمعت هيك؟ ولا ما قصدي، وحيد الله ما قصدي، بس عم بسألك بس انا كمان ما عم يجري علي. لا لا بس انا كمان ما حطول على ال live، بس انا عم بسألك لانه انت وقت تسكري انا I think رح سكر بعد. okay بس بعدك بشوي. انت ليش سألتني اذا في عيد ولا لا؟ لانه عم يكتبوا. okay. guys عم تسالونا عن شاهيناز، علي، whatever، آيا. جربت اعزمهم ما فاتوا، منهم هون. حكيتهم على الواتساب، منهم. I'm really sorry pero no están. okay بنات، انا هلا رح فل لانه نيكولاس بده يعني فل. هي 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 انت صفاء بين صداقتنا ما في هيك والله عيب. بمزح بمزح. عن جد عن جد بدك تفلي صفاء ولا هلا عن جد بلا مزح؟ لا بمزح يا بنات، هو والله والله عادي، هو بيعرفني انا بمزح، بس هو ما عرف انه انتم بتعرفوني بمزح. هو كثير والله طيوب الشاب، والله حبوب الشاب كثير طيوب. بنظرك. شو؟ عم بقول بنظرك مش بنظر المضغوطين. Anyway، عم شوف بس يا خيي، لا لا مش حاترك حدا، انا مش حاترك حدا، السماء صافية. ليكي نوفمبر شو العيد بالمغرب؟ اي date؟ يا جماعة شو التاريخ بنوفمبر؟ في عيد؟ لا بس مسيرة خضراء، منا عيد. مسيرة خضراء بظن انه كل حدا بيبقى ببيته او شيء هيك او يخرجوا، والله ما بعرف، بس في عيد هيك يعني، مو عيد يعني هيك هيك عيد، فهمتي كيف؟ okay. مو مثل مثلا ما بعرف كريسماس ولا ما بعرف، فهمتي كيف؟ مو ما بعرف، ما بظن انه بيجمع جمع العائلة وما بعرف شو. okay 6 November. okay okay got it. okay ما بعرف والله، ما بعرف إذا في عيد، أنا ما بعرف إذا في عيد يا guys، أنا ما بعرف. صفاء وين عايشة أنت؟ أنا ما داخلة معاهم بهالشي يا نيكولاس. والله جرستي. شو بيكون بهالذكرى؟ هي بس ذكرى مو عيد. شفتوا كيف؟ أنا ما كذبت، بس ذكرى مو عيد. لا يلا يلا bye bye. عن جد؟ هلا عم تسكري؟ لا هلا هي هلا عم يهاجموني لأنه ما عرفت العيد. شفتي؟ هيك بيصير. يا جماعة عادي عادي عادي. هي بس ذكرى، منا عيد، في يا فرق. صفاء لو عرفتي وما عرفتي رح يحكوا، هذا بدنا نفهمه بالشيء بال social media، that's it يعني. okay. Anyway. عيد ايه مسيرة الخضراء، انا بعرف بعرف بعرف. هو عيد يوم حرروا الصحراء بالمغرب، والصحراء صارت مغربية. فهمتي كيف؟ ما فهمت. ايه هذاك يوم ذكرى للصحراء المغربية. ايه خلاص شو بس صفاء تخاف من الجمهور؟ لا أنا لا بخاف ولا بخاف من حدا، أنا ما كنت عارفة، بس هلأ فكرت لما لا guys مش تخاف، بال French. قصة إنه بالنسبة لصورتها للبنت يعني كمان مش تخاف، إيش تخاف؟ شو تخاف؟ شو خص تخاف يعني؟ بس أنا ما فهمتها، هلأ كتبوها لي بال French وفهمتها، so حكيت لك إيه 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 هاي الشيء. لا ماني خايفة يا بنات. oh my God صفا، oh my God كل شيء عم يضحك. انا رايحة، bye bye نيكولاس. عادي عادي، هذا ال character تبعك، عادي هذا ال character تبعك. عادي الأكثرية ما عارفينش. okay thank God، merci لربي، ميرسي لله مثل ما بقول بالبرنامج. لله. okay خلينا نشوف نحكي بموضوع شيء interesting. انا بقول لكم شيء really interesting. احكي. انا ما كان بدي احكي في هالشيء، okay، بس راح احكي. انتوا كلياتكم واخدين صورة غلط على نيكولاس. لا لا صفاء وحياتك ما تبرر، حياتي ما تبرر. لا مش ضروري خليني يا حياتي، شو ما رح تحكي ما مستفيد. بس خليني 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 اشرح. يا واخدين كثير صور غلط على كثير ناس، منهم انا، okay؟ بس حياتي ليه عم نحكي بالموضوع؟ ما حكين اخذين صورة عنك وعن يا هذا خليني وعن اشرح. هيدا وعن هيدا. خليني اشرح يعني لهم logiquement. لما تكونوا انتم تتعرفوا على اشخاص بحياتكم، بالاول يمكن ما تحبوا هالاشخاص، بس بعد هالشي، بعد هالشي، بعد ما تتعرفوا على بعضكم اكثر واكثر، okay، تصيروا تحبوا هالشخص. so مع الحلقات راح تتعرفوا على كثير اشخاص وراح تحبوهم. بس هالشي اللي كان بدي احكيه. وكان بدي احكي شي شغله، انا ما بيهمني امور السياسة، okay؟ so ما تدخلوني انا بالسياسة، okay؟ ما تدخلوني بالسياسة please. I just love the drama. كلياتنا بنحب الدراما. Exactly. بس الدراما بطريقة Exactly. مهضومة. بتحبي الدراما، the show is amazing for you حبيبي. Exactly. بس ما انت اعملي دراما بيهجموا عليك. Exactly. راح اقول لك شغله، شفت ميم، شفت ميم عنده فيه هيك 50,000 like، كلهم كاتبين الناس بال comments انه كلهم بيطلعوا على قسمه ونصيب مو مشان الحب، مشان المشاكل اللي بقسمة ونصيب. مزبوط. so انتم بتحبوا المشاكل، سوينا لكم مشاكل عشان انه تلقوا هيك مثل مسلسل تتفرجوا وتطلعوا فيه. ليش تهجمونا نحن؟ خذوه كمسلسل ونحن ممثلين. بس شو ما حتعملي، شو ما حتعملي حيعملوا شيء. وين ترند الغزالة يا صفصف؟ والله ما عندي وقت حطه. هلا حطيت لكم فيديو جديد مع علي، امتى رح احطه؟ ما في وقت. اي فيديو؟ الغزالة تانا، ما بعرف. عملتي شي فيديو شي هيك يعني؟ ايه ايه، حطيت make up غزالة بس ما حبيت كثير. Okay. يعني انا I'm a perfectionist، يعني بحب شيء يكون كتير perfect حتى احطه، اذا ما كان perfect ما راح احطه. Okay، interesting، interesting. صار حبيت فاتحة live مع حدا اليوم صاف او لا؟ انا فاتحة live مع حدا؟ رح تفتحي live مع حدا قصدي؟ لا، يمكن انا افتح وحدي، يمكن ماني متاكدة، يمكن بفتح على تيك توك بس ماني متاكدة. Okay، perfect. انت رح تفتح؟ No، I think رح سكر ونام بكير اليوم، عندي شغل بكره بكير. Okay. Guys، صفاء ما فتحت live مع مشترك، في مشترك شاب هي بعد ما فتحت معه، هذا هو حيكون couple تبعها. انتظروا وشوفوا. وهالمشترك يا شباب يا بنات، بتعرفوا انه انتم ما عارفين انه هو بالبرنامج؟ بعد ما فات بركي. ايه، بعد ما ايوه. فات. Okay. شو شو شو؟ لا يا بنات، انا اصلا راح اروح، مو ما تفهمون الموضوع غلط، انا رايحة اصلا. ما فهمت شو قصدك؟ ها؟ شو قصدك؟ شو قصدي؟ قصدي رح انزل، رح روح هلا، رح بعت لك وبعت لشاهيناز الفيديو وشوف، يعني رح اخذ ارائكم بالفيديو اللي حطيته على الغزالة. Okay؟ Okay. واذا قلتوا لي نعم حطيه، انا رح اعمل العكس تماما، العكس. وين بدك تنزلي الفيديو؟ على التيك توك. Okay حبيبي، يلا سمي ابعتي على ال group انا وياك والشله. Okay. ايش اي group؟ دقيقة دقيقة، اي group؟ انت بدك تسوي فتنة يا هذا، ما في group. انا وياك وآيا وشاهيناز. اوه بعرف بعرف. بعتي هونيك ونحن نعطي راينا. Okay، انا رح اسوي هلا group، رح دخلك انت وشاهيناز وآيا وفؤاد وببعث لكم. والمسيو تبعك. لا. والاستاذ حما يجي علينا يفكرنا. لا، انا بدي اسالكم انتوا عشان لما احطه بيقول wow حلو، فهمتوا كيف؟ باخذ رايكم وهو يشوف النتيجة. Alright، alright. تمام. يلا بنحكي بكره حبيبتي. Bye bye. سكرت ال comments لانه خلص في عالم كثير مضغوطه بال live. Anyway guys, thank you so much.